سلام طعني هبلي كوراتن فتواتن تخطتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود ناس عزحرنا يوم حصرتن وانا ونزلنا مزينات حزنا لكم مسئنا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما كانت قندرنا تطم نباهم كنبل جيزيوي من محدار تقرين فيدرال منقستي بتريزة انقع مقلس زرقهم زرزر حبريتها كهلونا يوم ريبورت مصنعاتي جونوسايد دحر كل تورحي لو كم زقبر كوميشن مصنعات جونوسايد تقرأ أفليت لهم الكوميشن لو ما عندي نجازيت قوي نجازيت إنياتات زخابو جازيت أو مجلس زملكت زرزر حبريتها ون نباهم كنبلينا إثيوبيا حرجنا مخانن زتنا جرلن سو 57 استخالنا فاريت كم زعدقة تجلس له توسخ حبريتها كهلونا يبخالي وجن مريحنا تود بحوحاتن هزب تقرأن هزب إيرترا نزغربوس أو عسيبو بوغن إيرترا أو انتو ملاشتو هاي بولو انتاي توحاله توسخ حبريتها خناس معكم هنا لايك كومنت شير سبسكرايب قوارين زنقع ببزلنا يسنا يسان حتي قوارلنا كوميشن مصنعات جونوسايد تقرأ بسنك خويناتها بتقرأ زبزحة أنوات زرقي زرزر ريبورت علاو كم زقبره أفليتو كوميشن مصنعات جونوسايد تقرأ بسنك خويناتها بتقرأ زبزحة أنوات زرقي أبي شدشتا زيت ترنفه إسران كلتر ريبورت زحازة زرزر ريبورت أبيك أسأل سومون علاو كم زقبر أفليتو كوميشن زدالو ريبورت وصيت مصنعات أمريكتم نغازيت أنياتات مبرهيويوم كوميشنر كوميشن مصنعات جونوسايد تقرأ أي تيمان زرعي عالم لخه معك أنتات مسارت بمقبر عب 9 كلتن معقوب مأخل حويسم زي تفعلي ريبورتات كوز ومصنحهم قاليس اللهم اتحزي علاو زخونا ريبورتون نايزي مقصلتا زخونا عب مسارتاو قلقالوتات تمرتي حدقتات تقرأ تعنا محبرك وتباو عنوتن زد هسس ريبورتي قبل تغيس اللهم قد محزي بفيدرال منقست زوصه عبد علي محبر ايكونومي وتقرأ زبصح عنوتن 10 بليون دولار زبل 300 عنوت تقرأ ترح زد حساسه كم زخونون عب زوص وصفح زبل حبريتا تغيس اللهم عب تحزي استدالو ريبورت تقلال زبصح عنوتن عينة عنوتن بمن عبي معز زبلو زرزر كم زوصون كفلته تخايل اللهم تحد عنوت عب محبراو زفر كوينو عوشت تمرتي تعنا قرصة هايمانوت كمون عب محبراو تكالاته زحازي قبل تغيس اللهم قال عين ودمه مسارة المعات خوينو لمعات كتما منقدي حيل إلكتريكي تيليكومنيكيشن ميديان زحازي قبل يقلص صالصاي تفترو حافتن كباب عيرن تخون حمد ماي داني صريت كباب حافت انسسا ازرقتي انسسا زقدام زكاتة تخون رابع عنوات ايكونوميوي ايو قبل يتقسم سدرا مسارت قبر مصنعاتي منقستاون ناول كحرشان مانيفاكتشر اندستري وحابت اقلقلت تكالت نقدن فاينانس اندما عبه عنوات ايكونومي زي تخاتتو مخانم تغيسو اللهم حمشاي صوتاو متقعتي شاد شاي دما عنوات منقستاو من محدار مالتون فتحي صدتا فاينانسن اتوتن هزباو محدار مرمرن زحاقوف ريبورت مخانو تقليسو اللهم كابزي بتوسخون ات ريبورت بقوانقوا انجليزينيا زي تصحف خوينو عبه تحت الجزيا من محدار تقرأي زلو بوتات زتقال لمخانون تقليسو اللهم كابه تمزابلتي معراب تقرأي سترخب حبريتها ولاقوا انتخالو ازين معراب تقرأي سلازيو كل عبه قصالي نتوم زقاري بوتات زو كل مصنعات ككايد مخانو تتغيسو اللهم از ريبورت كوز زخاله داق محوية تقرأي نمرقص فتح زي رخبة تقرأي بمهلاو فتح نقرقص نتاريخون تسانيدو كقمت سلازلو كم زخوانون كوميشنر يماني قلص عبل عل تقارزو بصحة قتلت دك سابات قفعي يخون كالوت شفشفات زرقيت على الله ريبورت دما دحرك للتورح كوز مخانو حابيرو اللهم جنرال كل خلو أنا حقوسي so everybody تقرأي جنرالي مالتي نايزم تقرأي نا جنرال نتبالي يا نحن أكو جنرال زخون حق زي زاربكم أورعي أبدا جانا استمهرنا يا ميليتر ساينس حزنا هنا نهزم تقرأي أقول دويلنا أنا أدسابة هيدا زوجتك وحنت نقول ممهار مالك طولي مسارعي ممهار مسارعي زخونك نحبرت السبت هتكملوا نقول لك هذا هتكملوا البوليتيك هذا هتكملوا كلي بداي ننهار أفتحبرت السبت في التات أكيدك ساينس أبو زخانة من قدم تنتاني من حبرت السبت يتكمل هذا كريدت زوها وجن هزب تقرأي أتقبل وصر هذا بزي مدنا نابزي بلنا وسيد الدوب سلام زمت كم جنت أكبي سلام زمت سلام تمت نايت تاتق أماتنا أنت نحلي
سلام زمت مسزبنا ترادنا سناي من محدار انجسنا يهين لنا قبليه ديا طابيا ديا وردا ديا زوما قات كتب كلاي سلام تمص بقى زيا سلام تمص نن بعلنا خندامامص كلنا خمزي سلام زمت تحج نغبر زلنا تتبتاتينا سلام لنا ما توديا ነገር سلام زدل بمقصال كاب بيرو قدات كوميونيكيشن تقراي زيتوها بمجلسي كناس أمحرا كللن أمحرا ميديا كوبريشنن زي تفلالي شماشم إنحابو معرف تقراي كم دسوعوه زذكر يوم نايز مقصال تادما مينستر حرشة إيتوبيا مسكرم إسران سلسان كل تشرح 10 شمانتن عام تمرت باقوزات راقز أبي علاوي فيسبوك جاسو بامارا كلل يسابل عصبا كرما زججت يتدرجنو نايخلي مقرام كرما مدلو بزبر رئيسي حزو عبزو صبصب زينا أكل جزء تجري زخانة معرب تجري أكل كل حركة زخانة جرو والكايت أجري ساتي مرازون إلو بعلي جالس ولا قبل يجلس زدما ترى صبصب زينا زي خونة سيكون تبخيلهم بوشت أو مواقرن تكالو سلتن تطعيمكم صورنا بوليتيكاوي صواتها مكيادن حاجة من جستو جزء تجري نخالي احلفكا بمحابة عب سرعة اتعدم تقرأي نايم مقنين نايم من الصالين شرحي تتنخيرو مقصالو زري كبلي تقسم ازي بترقاقامي بمنقستوانن كالوت محاورات زقبر تقرأينا شرارفكا نخالوت معدال شرحي عب سرعة إيتوبيا اتن منقستوان تكالات يخون كالوت كاس بقس النطاطو زلوا افتحاوي سور ناسردة مخالو زملاختي كبلي تقسم ازي زملكتو دما اتن تكالات قللتنيا زي مخوانن نخلو زيقاتات معره زي رئا مخانا زملاخت مخانو قلس اندخونا يركب كبل اتمقلت يقصل قال اتزينا حدقين عزقبرو دما عب إيتوبيا عبيت كابز بحالو تكالتم بمينستر حرشة زتسرحة عبي سحتات مس مخانو يقبل يقلس ازب مخان دما ميدياتات كم فلفل كتكمالو اتقودك اسبقس حق نمقبر زعل مخونة تبخيلو نمقفح زتحق انا يقبل يوسخ سالز خونا دما مينستر حرشة إيتوبيا نزقربو حلفنا زقودلو زقبا كرمن تقراي ناي مقنين مشرف تكبارو كقطبن ان حبرنا عبل عليه ناز زقبا زدالو اكلات دماس قمت كوسله نصوع كبله يتقسم از انت زي تغيرو كن غزيو من محدار كلل تقراي ار لاي زبل حقاو سقمت نموساده زقدد مخانو كنفلط ندل كبلون يحبر بتوس خدما منغست فيدرال عبل على كم زعينت حلفنا زقودلو صحتا زفصمو سقمت كوسدن نحق منغست فيدر يخونا وعلي بريتوريا سلام تجزاك خون نصوع كبل بيرو قدات كوميونيكيشن تقراي مسكرم 26 كل 18 عام تمرت باقوطات راقز عبل زرقوحو مجلس طاويسولهم منغسي إيتوبيا سو 57 زي تبحالا حدقينيا مخوانو نستنقر لنا فرت خويناتنو معدق مصر روسيا أبسم معنات كم تبصحة تقليسو منغسي إيتوبيا منبر سلطان إيتوبيا كابز تقوطات العلت جميرو مولو قطبا اتهاجر عبعد جيتا صوار كابز وافرو نوح وان غيرولو إذا مخوانو سعيدا ما قطبا قلو لو اتهاجر كان معلتنا معلتي اندا تقادده نقول قوله عبا مهدا ميركم إذا كم زيلون دخلويو منغسي إيتوبيا نتنق قطبا قلو لو إيتوبيا عند مخنيات سخونة عدقيت أصور حزون تطو انكي أبلا عب عالمنا عزين تتقلبت سخونة زمن أوتن حدقينيا كم سخونة استنقرلن سو 55 زعينة النفر تقوينات كاب روسيا نمعداق أبسم معنات كبتسح كم سخالة زيت تغسم روسيا كاب إيتوبيا بتوسخي نإيران الجيريان تمساسالي سو 57 نمشات أبسم معنات كم زبسحت أبزرق حتو حبريتا تقيسالا روسيا نزتقبر زلا دما مس مشاركتا زلوات زمدان نمتن خارن واتحادراو قمانا عالمنا ميزانو تحلو عبز قبر من قسقاس عدلاي دقاف نخت قبر اتقورو زلا من قسقاس مخانو عرقا قسالام تمالي أبز تزازم بهراو كونفرنس حزب تقراي نإيرتران زقرب صاوعي سعبو أون تاو ملاش ندار خبيركم كم تفلت تمالي أب كتمام قلز تزازم نقلت معلتات الزلقة أخيبا لعلي 3 شهر تساتفتي زي تساتفولو بهراو كونفرنس حزب تقراي 10 3 نطبات زحزل مجلس قوام بمزرقح
ከም ዝተዛዘመ መግለጽና ዝዝከር እዩ ካብቶም 13 መግለጽ ቅዋማት ድማ እቲ ሓደ ንህዝቢ ኤርትራ ዝቀረበ ጻውዒት እዩ ብፍላይ ድማ ሓቢርና ንመከት ዝዓይነቱ ትሕዝቶ ዘለዎ መግለጽ እንትኸውን እዚ ድማ ብወገን ኤርትራ ኣዎንታዊ ምላሽ ክረክብ ከም ዝኽእል እዩ እንዳተጠቀሰ ዝርከብ ነጠፍቲ ማሕበራዊ ሚድያ ፕሮፓጋንዳን ሓይልታትን አክቲቪስታት ኤርትራ ነዚ ብወገን ትግራይ ንዝቀረበ ኣዎንታዊ ጻውዒት ብተመሳሳሊ ኣዎንታዊ ምላሽ ብምሃብ ጽምዶ ተጠናኺሩ ኣብ ዝቕጽለሉ ጉዳይ ሓቢርና ክንሰርሕና ክብሉ ስፍሕ ዝበለ ምላሽ ክህቡ ተራእየምሎም ኣብ መንጎ ትግራይን ኤርትራን ዝተጀመረ ጽምዶ ብሰፊሑ እንዳዘለቀ ናብ ኣምሓራን ዓፋርን ክሰገር ዝተገበረ እንትኸውን ሱዳን እውን ተጸምቢራቶ ጽምዶ ሱሩ አንዊሑ አንጻር ስርዓት ብልጽግና ንዝግበር ምንቅስቃስ ኣዎንታዊ ዝተባሃለ ስጉሚ ንቅድሚት ክጓዓዝ ከይሉ እዩ እቲ ሕዚ ብወገን ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝተመርሐ ብሄራዊ ኮንፈረንስ ህዝቢ ትግራይ ዘቀረበ ጻውዒት ኣዎንታዊ ምላሽ ዝሃበት ኤርትራ ኣብ ቀጻሊ ጽምዶ ክድንፍዕ ኣብ ዝኽእሉ ጉዳያት ምስ ትግራይ ንምስራሕ ኣብ ስምምዕነት ከም ዝበጽሕ ዘመላኽት ሓሳብ ኮይኑ ተረኺቡሎም